السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا مرحبا بجميع متابعينا. نحاولوا ديما هاكا باش نفيدوكم بجديد. باهي، bon، هو جديد باز راكم ريتوه في الجروبات وكل شيء. نحاولوا باش نكونوا معاكم في جديد بإذن الله. سامحونا. باهي، والله ما نعرفش est-ce que حاجة باهية تزادت. كيف ما تراو، الألفا، ألفا التعليمية، ديوان، نوفا، شاهد، الجزيرة. كيف ما حكينا شباب، en principe زادت معانا الخاصية هذه، نعرفش تعجبكم ولا لا. كيف ما نراو، الجزيرة 360. هاكا عندك تخطي لهنا، تكتب تخطي. ما نعرفش هذا باهي ولا لا. بث حي، جزيرة. Est-ce que هذه فازة باهي ولا لا؟ تنجم تزيد لهنا إضافة مفضلة شخصية، قائمة مفضلة. إن شاء الله تكون bon، إن شاء الله تكون فيها الإفادة باهية وتطور نوعي في التطبيقات هذه اللي نتابعوا فيها ونشتغلوا فيها احنا. شو مرحبا بالناس الكل، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالطبيعة لازم تكون ال version تاع l'application. خلينا نحاولوا نبعدوا على وين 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 تاريخ وقتاش يوفى هذاك. نحبش نوصل لل abonnement. به لازم تكون l'application في 5.08، 50.08، لازم تكون هكاك باش تظهر لك الخاصية ذيك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.